يا رب العالمين. الله الله صل على طه الأمين. الله الله في كل وقت وحين. الله الله املأ قلبي باليقين. الله الله ثبتني على هذا الدين. الله الله واغفر لي والمسلمين. الله الله حسبي ربي جل الله. الله الله ما في قلبي غير الله. الله الله على الهادي صلى الله. الله الله لا إله إلا الله. الله الله Oh Allah the Almighty, الله الله protect me and guide me.